جماعة رايحين على البحر. اقلب خلفي. ايش بتعمل؟ قاعدين لحتى الان قاعدين بندور عشاء عشان اقلب عليه. اصلا انا قادر امشي عشان الرمل. امشي ما تصور. امشي. بالاول خلفي. خلفي خلفي. ايوه طيب يلا ماشي. يلا ابدا. كمل. الحين اقلب مقدوم. طب يلا تعال هان. طب يلا لف معي بسرعة بسرعة. يلا احمد تعال. قربنا نوصل المينا. خلصنا البحر وقربنا نوصل المينا. يا حبي شيدة والجرابين بحبة ما شاء الله. محنا كل هناك احلى والله. كل البحر غير مجار ومعفن وملطخ. اما هناك لسه احلى انظف. وهناك هي عاملين عوش زي البدال. ما رحناش بالباص لأنه باصنا مخصوص. أحمد معانا يلا. لسه نطلع الجبل. أحمد بعصب اليوم عشان جاي. طب رتب. هذا أحلى من الساحل هناك ولا كل مكان. انتوا معانا على البيت لأن احنا خلصنا. يابا شفتوا؟ هذا بعد الدفع كله راح. بقيت اتجوز فيها الله يرحمها. هذه راحت اتدمرت. مش الحرب هذا الحرب اللي فات 2014. لا يا حلزون تسمع من ابوهم عادي 2014 احنا عندنا روحنا على البيت. هذا مش حرزة زغرة يعني انا مثقفة في كل الأبواب. في عصافير عشان هيك مسميها النورس. الله محنا الناس محنا الاجواء ويا بدا حليب. شوف وين احمد؟ كنت وين؟ احمد سايق وبارد على الجوالات. الفيديو هاي الملاهي. احنا عندنا وصلنا قربنا نروح
بس لا تنسوا تعملوا اللايك والشير.